مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا راكم مليحه. مساء الورد، مساء الحب، مساء الياسمين. Ça fait longtemps ما طليتش عليكم، ça fait longtemps ما قلت لكمش بزاف بزاف la positivité والايجابيه. راني عاودت لكم en force et هذا كامل c'est grâce à vous، على جالكم نتوما اللي رجعتوني انسانه قوية بزاف بزاف، نتوما اللي حبيتوني، نتوما اللي دعمتوني، نتوما اللي تضامنتوا معايا. حبيت نقول لكم قد ما نشكركم قليل، والله غير je remercierai jamais assez على كل حاجة درتوها على جالي. Encore une épreuve، encore ابتلاء واحد اخر، الحمد لله. بصح هذا الابتلاء زاد بين لي تاني محبتي عندكم، معزتي عندكم، زاد بين لي شحال نتوما ناس vraiment حبيتوني ملي كنت صغيره، وانتم ناس صح عائلتي، وانتم ناس صح تعرفوني وش نسوى. Donc يعطيكم الصحة على كلش، merci beaucoup. ديروا في بالكم باللي عاودت وليت اقوى من الاول، الحمد لله الحمد لله، c'est grâce à vous. وعلى بالي بلي كاين بزاف بزاف اسئلة راهي تدور في ريسانكم et c'est votre droit. Donc كيما على بالكم l'affaire راهي en justice. ان شاء الله une fois يفرا كلش، ان شاء الله راح نخرج وراح نحكي لكم كلش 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 بالتفصيل، pas pour vous raconter ma vie ولا باش ندير ال buzz ولا loin de là، mais c'est juste justement باش تدو عبره parce que الحكاية اللي صرات لي انايا تقدر تصرا ل n'importe quel انسان، وكاين بزاف بزاف عبر نقدروا ناخذوهم منها، en tout cas ايجابية بزاف بزاف. الحمد على كل حال، انا ندير confiance بزاف في العدالة الجزائرية وما رانيش خايفة parce que على بالي بلي راكم نتوما معايا. En même temps القضية تاعي كاملة راهي متكفله بها الرابطة الوطنية لحقوق الانسان، donc je les remercie من هذا المنبر. الصحة نتوما، n'oubliez pas que je.